هذا العداد يوفر لنا ميزة كشف التالف اللي يتضمن موضوع المتيب، الاوراق تحتوي على الشريط اللاصق، الاوراق اللي مكتوب بها كتابات خشنه، اللي اوراق اللي بيها اوساخ، اللي بيها اجزاء مفقوده. هاي ال option ات، نضغط على هذا المكان، نختار موضوع ال fitness. طبعا هذا الجهاز يوفر لك عده مستويات بكشف التالف: ال ATM اللي هو اعلى مستوى كشف التالف والمتيب، ال fit يجي بعده، موضوع tape انه تطلع بس متيب، ال pre-fit اللي يطلع الحافات المفقودة او المطويه، او نظام ال pre-fit وال tape. هسه انا عندي اوراق نظيفة ما بيها شيء، وعندي هنا تالف، متيب وتالف، راح اخليها مع هاي الاوراق. واختار نظام ال fit الوسط، راح يطلع عندنا المتيب والتالف. هنا عزل لي الاوراق النظيفة اللي ما بيها شيء، وهنا طلع لي المتيب والتالف.